افريقيا كلينا مليح، شربنا مليح، لبسنا الليكس، درنا في بلايص ليكس، درنا حوايج اللي اي واحد يتمناهم. الشيء اللي يتبدل في حياتك؟ والو. راك juste انسان كما البقية وخلاص. تبقى مهموم، تبقى مغموم، تبقى مدمر، تبقى م dégoûté، يبقى عندك problèmes، يبقى عندك مشاكل. حاجة واحدة اللي بدلت لنا حياتنا: الصلاة والانضباط صاحبي والتقرب من الله. نهار صاحبي صلينا صلاتنا صاحبي وتقربنا من الله وعرفنا بلي ربي سبحانه خلقنا باش نعبدوه، تما صدقني بالله ربحناها. كي نقول لك راحة نفسيه، راحة نفسية والله ما ذقتها صاحبي à part في الصلاة وطاعة ربي. ومن هذا تستنتج بانه ربي سبحانه كي قال لك: وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما اريد منهم من رزق وما اريد منهم ان يطعمون. تفهم باللي ربي سبحانه خلقنا باش نعبدوه. كون ما نعبدوش يا والله نطيروا. الماكلة والشراب واللبسه الليكس اللي قاعدين نلبسوا فيها درت لنا جنحين؟ ما درت لنا جنحين. بقينا في الارض صاحبي، ياك هكا سقنا الحديد، درنا كل صاحبي. بصح juste صاحبي سجدنا لربي، حطينا هذه الجبهة في التراب صاحبي، في الارض، في بيت ربي صاحبي. حق ربي مش غير النفسية تاعنا، مش غير دارت جنحين، راهي الكواكب بكل درناها، والحمد لله رب العالمين. وحق الله العلي العظيم لا راحة الا في طاعة ربي. ما نهضروا فيها juste باش نهضروا فيها، parce que على بالنا اللي يحب هذه الطريقة يتبعها، اللي يحب حياته مقوده يروح يتبع صاحبي الماكلة والشراب كي البهيم ويلبس بها ويتبع نساء. وبصحتك صاحبي، راك في الجاهلية الاولى، والسلام عليكم.